اليوم رانا في استضافة الفنان كمال بورديب. خبرنا كيفاش كانت الضيافة تاعك هنا في غليزان. الحمد لله، عادي، هو normal. رحبوا بك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ça fait plaisir على كل حال. اليوم غادي تقابل الجمهور الغليزاني، كاش اغاني جديدة ولا غير قديم ولا فهمنا؟ ماشي قديم، قديم ما كاش. كاين يقولوا ماشي مباح، كاين ماشي مسموع. صح. ماشي مسموع، تسمى هذا تسمى c'est تراث قديمه، بصح ما يقولولهاش قديمه، اللي ماشي مباح. les chansons connues باينين dans الشعبي. كاين تراث اللي مخبيين ماشي مباحين، ما غناهم حتى واحد، تعاود تجددهم. طيب. تجددهم، وهو تراث قديم. في رايك انت انه الفن الشعبي ما زالت عنده شعبية عند يا حسرة، عندهم بزاف، عندهم بزاف، عندهم بزاف. Il a été étouffé. هذا الشعبي لو كان يلقاوه في l'Algérie ما كاع تسمع له، خلاص ينحيوه définitif. Parce que c'est des paroles éducatives، تسمع مع باباك، مع امك، مع اختك، مع زريعتك، كاع تسمع بها. هنا الكلام هذا il est pas importé، c'est l'Algérie. Alors maintenant هما ils veulent tout faire باش يمسحوه كاع، وهي ما يقدروا يديروا والو، راهم يتيريو هكذاك برك، هذا برك، والله ما يديروا شيء. الفنان كمال بورديب، بارك الله فيك. يبارك فيك، يبارك فيك، parce que ومرحبا بك، راك في الله يطول عمرك. Parce que شوف، chaque fois me pose la question هذه، الشعبي هذا. حنا l'Algérie منين نعرفوا الشعبي؟ نعرفوا الصحراوي، نعرفوا البدوي، نعرفوا القبائلي، نعرفوا السطايفي. موروث ثقافي. هذه زمان il se porte très bien، برك داروا له des faux barrages، ما كاش، غلق عليه. Parce que علاش؟ الكلام هذا تاع التراث il dérange، il dérange، ولا ما على بالكش، il dérange certains شي عباد، il dérange. يرجع الطريق. ماشي il dérange، يديرونجيهم، يديرونجيهم. انا على بالي واش راني نهضر، انا على بالي واش راني نهضر. Il dérange lorsqu'on ramène un grand chanteur من l'Europe اللي كتعطوا له devises، يعطوا له كدا، يفرشوا له، ونهار يجيبوا un normal un chanteur، انت déjà راك ambassadeur. Le grade تاعي je suis ambassadeur. سفير، سفير. هكذا. سفير. سفير الجزائر، يعرفوني الغاشي اكثر من رئيس الجمهوريه. طبعا طبعا. هكذا، il faut dire les choses en face. ومن بعد غيليزان، وين جات غيليزان؟ C'est l'Algérie. مستغانم c'est l'Algérie، Oran c'est مستغانم، c'est l'Algérie. هم يعرفونا كمال بورديب، ça fait 50 سنة وانت تغني ما يعرفوش كمال بورديب، on le connaît. واش l'artiste يوريوه غير كي يجي يموت منا، voilà وراح يموت ولا non. الحمد لله، انا مانيش نتكل على ربي، من بكري نتكل على ربي، انا نتكل على ربي. Je suis musulman de souche، مسلم. كلامك تمدح الرسول. نمدح النبي ونمدح، انا نمدح، انا le meilleur homme sur terre، مخير كاع فوق الارض، انا نمدح عليه وتمدحوا على طهاره. هنا صلينا الظهر، دوك صليت الظهر ليه. الحمد لله، الحمد لله. هو ما يحبوش هكذا هذوك. L'Algérie هذه c'est quoi؟ L'Algérie هذه، l'Algérie c'est mon pays. يقول تروح لكندا، ما نروحش كندا انا، هذه الكندا تاعي، هذه الكندا تاعي انا. الله يبارك فيك، الله يطول. الله يبارك. Un public qui t'applaudit، واحد يولول عليكم الناس، c'est ça. انا يا ربي، هذول الجمهور هو اللي يصفق عليا باش راني وليت انا كمال بورديب. C'est pas الجمهور تاع كندا، c'est l'Algérie. جميل جدا. ايه، c'est ça، c'est ça. Même si j'étais mal reçu، même si j'étais mal reçu، ما نقدرش نقول لك j'étais mal reçu، j'étais bien reçu. فطرنا مليح، لحقنا بخير، صليت وقاتي انا تحسبني يوم القيامه، هذيك البلاصة صليت فيها تحاسبني يوم القيامه. هذاك الماكلة اللي عطانا السيد كلينا عنده، قال يا خويا صحة فيكم منا، بالك انا قلت له بالك كنت انا بالك ثقيل عليه، بالك اني خدمت وعييت وعلى جالي انايا. شفت في بيتي، يقول لك من تواضع، الله يسلمك، يقول لك من تواضع لله رفعه. هذه هي غيليزان، دخلتها 1975 ولا كانت عندي يا ربي واحد 23 سنه. Je garde des souvenirs. مستغانم ما نهضروش عليها، مستغانم c'est بلادي، مستغانم بلادي مستغانم. Chaque commémoration تاع سيدي الخضر نجيو نوصلوا la commémoration، ولي الله وجا ولي الله. تغني كلامه. كلامه. وهاد les jeunes هادو، les jeunes هادو واش تخلوهم يروحوا la débauche، يروحوا la dérive. جبدوا جبدوا جبدوا، قال والله ربحت عليه الشيخ هذاك، يقول رحم والديه، بارك الله فيه. هذا هو الخلاص تاعك انت، c'est pas l'argent. يعني الحمد لله اني عايش لاباس عليا انا. وشو la soirée تاعي لي. ها on est venu، on est venu. عندك هذه la parole. C'est la parole، c'est la parole جات من هذا.